الجبس بورد الفلات، السقف اللي هيعيش فوق دماغك 30 سنة. النهاردة هنفتح باب موضوع ما حدش بيتكلم عنه بصراحة، السقف اللي نايمين تحته كل يوم، الجبس بورد الفلات اللي شايفه أبيض نظيف وأنيق. ده في الحقيقة قناع بيخبي حاجات كتير فوق دماغك. هنكشف كل حاجة، إيه هو؟ ليه الكل بيعمله؟ هيستحمل ولا هيقع على دماغك وانت نايم؟ وأهم حاجة، إزاي ما تخسرش فلوسك وتبقى ضحية مقاول. 2. الجبس بورد أساساً عبارة عن لوح جبس محشو بين طبقتين كرتون مقوى زي الساندويتش، بس الساندويتش ده هيفضل فوق راسك 30 سنة. الفلات يعني سطح ميت، ملس، ما فيهوش روح، ما فيهوش جرانيش ولا زخارف، مجرد فراغ أبيض بيبص عليك كل ما تفتح عينيك. ليه الناس بتعمل السقف ده؟ عشان بيخبي الجثث، جثث الكمر الخرسانة المتشققة، جثث المواسير المتسربة، جثث الكابلات اللي متشابكة زي أعصاب مجنون. كل العيوب دي بتدفن تحت الجبس بورد وبتنسى لحد ما تفتكرك يوم. 4. الخامات. في ألواح بيضة للأمائن الجافة، خضرة مقاومة للرطوبة عشان الحمام ما يبكيش عليك، وحمرة مقاومة للحريق لو قررت تحرق الشقة من جوه. المعدن المجلفن ده الهيكل العظمي، مين فريم، كاريات، وول أنجل، هنجرات، كلها مسامير وحديد بتتعلق في السقف زي خيوط عنكبوت عملاق. 5. طريقة التركيب. تبدأ بالليزر، خط أحمر رفيع بيحدد مستوى موتك الجديد. بعدين الوول أنجل بيتغرس في الجدران زي أنياب، والهنجرات بتتعلق من السقف الخرساني زي المشانق. المين فريم بيتربط، الكاريات بتترصف، والألواح بتترفع وتتثبت بمسامير سودة. كل مسمار بيدخل في اللوح زي طعنة صامتة. 6. المعجون مرحلة التجميل الجنائزي، شريط الشبك بيتلزق على الفواصل زي ضمادات، 3 طبقات معجون بيتفردوا ببطء، وبعدين الصنفرة صوتها زي عويل بعيد في الليل. 7. الدهان الأخير، طبقة سيلر زائد طبقتين أبيض مات، لون الجنة من تحت ولون الجحنم من فوق. 8. التكلفة في 2025، السقف العادي 220 ل 320 جنيه للمتر، مع سبوتات ليد 350 ل 450، مع إضاءة مخفية 500 ل 750. يعني بتدفع فلوس عشان تعيش تحت قناع أبيض كل يوم. 9. أهم 10 تحذيرات عشان السقف ما يقعش على وشك. 1. ما تستخدمش خامات صيني هتتفتت وتنزل على دماغك وانت نايم. 2. لو المقاول بيستخدم خيط وقلم بدل ليزر، اطرده فوراً. 3. العزل الصوتي مش رفاهية، ده حماية من صوت جيرانك اللي بيجروا فوق دماغك. 8. لو السعر أقل من 200 جنيه، اعرف إنك هتدفع تمنه دم. 10. الخاتمة. الجبس بورد الفلات هو أجمل كدبة بتعيشها كل يوم، سقف نظيف، حديث، رخيص، وفي نفس الوقت مدفن لكل عيوب البيت. لو اتعمل صح هيعيش معاك 30 سنة من غير ما يفضحك، ولو اتعمل غلط هتسمع صوت تشققاته فوق دماغك كل ليلة وانت بتحاول تنام. لو عايز تعرف ازاي تعمل سقف ما يقتلكش نفسيا، خليك معايا.